اذا مش كل يوم تعملوا سكس، يوم ايه يوم لا تعملوا سكس. اذا مش كل يوم تعملوا سكس، يوم ايه يوم لا تعملوا سكس. لخبركم ليه. اول شيء السكس لاحظوا خاصة البنت بس تعمل سكس وجهها بضوي. انا من النوع اللي بس اعمل سكس وجهي بضوي، هيدي يعني مش مع مين من كان يعني. هلا انا ماني مصاحبه، تركت انا صاحبه في هلا انا وصاحبتي. هذا الفيديو انه انا وبنت عادي عم تبوسني من تمي، وين المشكلة يعني؟ وفيني يكون bi، مين له معي؟ مش ضروري يكون lesbian.